بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا حبيباتي، إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. ربي يجعل كل غرزة وعمل تعمليه يكون سبب للبركة والتيسير، وربي يبارك لنا في وقتنا ويديم علينا الرزق الحلال. اليوم البنات جبت لكم مشروع هايل يمشي على مدار العام، وخاصة في رمضان، بما أن في أيام مباركة يعني كل الناس راح تشري مصاحف وأطقم صلاة وسجادات والأمورات هذه. إذا قلت البنات نجيب لكم اليوم كيف ما طريقة كيف ما نغلفوا المصحف. هو مشروع بزاف سهل ويليق لاي يعني اي وحده حابه تبدا مشروعها، يعني ما يحتاج راس مال كبير وما يحتاجش الى مهاره، يعني فقط انك تعرفي كيفاه تغلفي الحاجه، هذا ما كان. وفي الفيديو اليوم راح تشوفوا الخطوات بالتفصيل. يعني راح نغلفوا المصحف تاعنا بدقه عاليه جدا، يكون مليح وما تكونش الخدمه تاعو يعني ما يكونش الغلاف تاعو ذاك فاز كما نقولوا. اوكي، اذا البنات احنا اليوم واش راح نحتاجو في المشروع تاعنا؟ راح نحتاج فقط المصحف. انا خذيت المصحف اللي يكون فيه 20 سنتيمتر على 14، يعني هذا المصحف مليح وجاي اون كولور، يعني حاجه مليحه. وتاني خديت طرف قماش تاع قطيفه، انا درت القطيفه تاع الفراشات لانها هي شويه الخشينه خير من القطيفه تاع القناضر. وتاني عندنا هذوكم لي زارتيكل هذوكم تاع قران كريم رايحين نلقاوهم عند المرسوري، يعني شفت بزاف ناس يسقسيو علينا عليهم وين نلقاوهم. دونك البنات نلقاوهم عند المرسوري، يعني اللي يبيع الحوايج تاع الخياطه. اوكي، قولي له فقط اعطيني لي زاكسيسوار هذوك تاع المصحف او يعرفهم. وتاني نحتاجوا لهذيك الشرشوبه هذيك ولا النواشه. هذا مكان رايحين نلصقوا الخدمه تاعنا هذيا بالبيستولي. اوكي، نحتاجوا بيستولي وهذوكم لي تيوب تاع السيليكون. هذا مكان حبيباتي. اذا البنات رايحين نحطوا المصحف تاعنا نحطه في وسط القماش، يعني نقصوا قطعه من القماش على قد المصحف تاعنا. ومن بعد رايحين نعدلوا هذاك الغطاء تاع المصحف، نعدلوه فقط هكا بيدينا مبدئيا، يعني باش يجي مشبوح سوا على المصحف تاعنا. ومن بعد نمسكوه كما راكم تشوفوا لهنايا. بعد نمسكوه بالبيستولي. مشروع هذا البنات يمشي بزاف خلاص، وتلقاو تقدروا حتى تبيعوه من المصاحف هذوما للحوانت اللي يبيعوا ديكورات، خاصة دركا في رمضان نجابوا منهم بزاف، يعني كاينين يخدموا بيه يخدموهم اون غرو، يعني يجيبوهم من العلمة ولا سا ديبون. وتقدر انت تاني تتفاهمي مع كاش واحد هكا مول حانوت يحطهم لك حتى هو وتبيعيهم. اوكي، يعني فيه من الربح كمان، يعني ماش راح يسقام لك بزاف. دير مصحف رايحه تشريه من با 50 الف ولا هكا قرو، كي تروحي تشري ما تشريش نتيا مصحف واحد، تشري على بعضهم 5 6 وطلع. اوكي، نشري بزاف رايح يحسب لك بيان سير هو بسعر طايح، كيما هذا اللي شريت انا نورمالمون 65 الف ولا 70 بالجمله، وراح يحسبه لك 55 هكا، يعني يعاونك فيهم في البري تاعهم. اوكي، القماش هذا تاني يتباع قلت عند التشورات، تقدروا تديو نص متر، تديو نص متر من كل لون، ومن بعد هذيك النص متر تاعك نتيا يتخرج لك شحال من مصحف. اوكي، اعرفي فقط يعني كيف ما تفزديش القماش، يعني قصي على قد المصحف تاعك، خليه فقط شويه منه وشويه منه، واحد 3 سنتيم منه و3 سنتيم من هذا ما كان. هذه هي. شوفوا البنات كيما هنا راني لصقت في الوسط اولا، ومن بعد باش وليت ندير في الجناب، لانه كي نكون ندير زعما هكا كامله من بعد قادر تجيني مبوطه في بلاصه ما يجيش يعني هذاك المصحف تاعك مغلف بيان بيان. اوكي، اذا هذه هي كيما هكا الطريقه تاعي انا نخدم على جهتين، نخدم الجهه الاولى ونزيدو الجهه الدوزيام بنفس الطريقه. كما قلت لكم البنات المشروع راهو هايل وسهل، تقدر اي وحده تبداه، مش لازم تكوني خياطه ولا حتى الجامعيات يقدروا يبداو المشروع هذا. وهادو المصاحف يعني نلقاهم في رمضان، نلقاهم كهدايا تقدميهم كادو، تاني يديروهم في كتقديمات للخطبه، يعني كيجيو اهل الزوج ويديو لي كادو في يديهم، ولا تروحي عروسه تديه في يدك ولا سا ديبون تديه للزوج تاعك كادو. يعني حاجه مليحه بزاف وقيمه وما كانش كيما كلام ربي. اوكي، درك لهنا البنات كما شفتوا هاني لصقت هذوك من الجهات، دركا حكمت لهنايا كما راكم تشوفوا هنا قصيت وخليت هذيك النتشه. دوك تشوفوني كيف ما رايحه ندير. تابعوا معايا الاخير فقط البنات لانه الفيديو بزاف مفيد، وما قصيت لكمش فيه، يعني خليته كيما راه، يعني لي زيتاب كامل باه تشوفوه على عينيكم. هاني هنا تاني قصيت الجهه الدوزيام.
نحي شويه، ما نخليه بصح، نخليه حتى في هذيك النتشه نخلي طرف باسكو راح ندخلها باش يجي المصحف تاعي كامل مغلف وما يتقطعش. هنا البنات راح نجي للجهات هذوما. شوفوا انايا كيف ما راح ندير باش ما يجينيش خشين بزاف القماش. رايحه نقص واحد النيتشه هكا، هكا واحد الكاري هكا نقصها، بصح ما نقصش شتي الجهه الفوقانيه وين حاطه صبعي انا، التما نخليه واحد الان سنتيمتر. دوك تشوفوها واعله، خليه واحد الان سنتيمتر. لازم نقصوا الجهه الاخرى، حنا نقصوا الجهات في 4 ومن بعد باش نبداو نلصقوا. داكار. تقدروا البنات ما ديروش لي زاكسيسوار هادو ما بعد، تقدروا ديروا فقط هذاك تاع قران كريم، وفي الجناب ديروا غير على الجهتين هادو في زوز وين راني قاعده نخدم انا، ديروا واحد الحديده هكا تشبحوها فقط بالبانس. هذيك الحديده ما ديروا لها لا بيستولي لا حتى شي، بالبانس تتشبح وسيبو. شوفوا هنا كيف ما هنايا طويتها كيما تغلفي الكتاب، يعني كامل قرينا وكامل غلفنا الكتب تاعنا، ودرك رانا امهات ورانا نغلفوا في الكتب تاع ولادنا. كيما هكا عادي تعاودي تاني تسيي كيف ما هكا تعدليها بيدك كيما هكا تلصقي بالبيستولي. يعني هذه طريقه لقيتها مليحه بزاف، ما تبانش فيها البيستولي خلاص وما تبانش خدمه تاعك بلي مخربشه كيما نقولوا، تجيب بيان فيني. كيما هكا نزيد نلصق الجهه التحتانيه ولصقهم في كامل في الجهات في 4. يعني او الفيديو موضح بلا ما نزيدو نهضروا بزاف. ها هنا تاني خليت لكم لي طاب هذه تاني باش تزيدوا تشوفوها. شوفوني كيف قاعده نعدل البنات، نخدم ونعدل. يعني هو تيب واحد تاع السيليكون كي تعرفي تخدمي به راح يديرلك زوج مصاحف. ما يسقمش بزاف المصحف. اذا البنات انا راح نخليكم مع لي زيتاب كامل تاع الفيديو. رايحه تاني هنايا نلصقوه كي نكملوا الجهات هذوما اللي بقاو الزوز، رايحين نلصقوا الورقه هذه اللي جايه اللي جايه هكا وحدها، يعني جاينا اون كولور هذه حنلصقوها ونغطيو بها الخدمه تاعنا. اوكي، يعني هي تقدري انت تخدمي برك وتقصي هكاك برك وتجي القماش تاعك مشنتف بصح ماش مليحه، يعني ليك انتيا بعد نفسيتك ماش مليحه. اوكي دركا هنايا راح كما نحط السيليكون على هذيك الورقه. دوك تشوفوها نحط سيليكون على هذه الورقه. ها هي جايه هكا انا قاعده نعدلكم. نحط السيليكون عليها ونلصق عادي، ديروه ساير داير وما يطيرش البنات سيليكون. بالك تقولوا او يطير ولا والله والو ما يطير له حتى شيء. وتضغطي عليها باش تبقى. هذا ما كان يعني ما فيهاش حاجه كبيره ولا علم كبير. كيما هاك شوفوا كيف ما البنات الخدمه، شوفوا كيفاه تجي نظيفه، تجي هايله هايله وفرات الخدمه نظيفه تهبل تهبل. شفتوا كيف ما بنفس الطريقه نزيدو نديرو الجهه الاخرى. هنا تقدري تقولي كملنا الخدمه، يعني اللي شويه فيها لازم الدرجه تاع الكونسنتراسيون تكون كبيره. هذه هي. ومن بعد يبقاونا غير هادوكم ليكوا، هادوكم تشوفوا. هذه هي. شوفوا كيف ما جات مفينيه، جات هايله. بركا نوقفوا المصحف البنات نفتحوه باش ندخلو هذيك النتشه اللي قصيناها اللي جايه صغيره هذيك نقصوها.
هذه هي البنات بابسط طريقه كما شفتوا. حطينا النتشه هذيك تاع البيستولي ولحنا القطيفه هكا بالمقص سهله. زدت عاودتها لكم هنا باش تشوفوها بيان. كنت قادره نخلي لكم الفيديو ماشي هكاكا وتشوفوا وحدكم، مينو حبيت نهضر تاني باه نزيد نشرح شويه. واللي ما فهمتش حاجه تبعت لي البنات تحط لي في التعليقات فقط. واللي تاني اللي عندها فكره على حابه يعني تعرف فكره على كاش مشروع ولا كيف طريقه التسويق ولا ما على باليش ولا طريقه تفصيل كاش موديل ولا تاني تحط لي. يعني حطيت لكم فيديو تاع السجاده وكان الفيديو قلت لكم المقاطع كانوا راحوا لي يبقى اني زدت درت لكم فيديو واحد اخر تاع السجاده واحده اخرى حتى هي من نفس الموديل هذاك. انتظروني رايحه نحط لكم الفيديو هذاك تاني. اوكي. وكاين فيديوهات واحد اخرين بزاف تاع المشاريع رمضانيه يعني اوني با تخطار يعني ان تصل متاخرا خيرا من ان لا تصل. داكور البنات يعني ما ناشنا متاخرين، مازال الشهر تاع رمضان طويل ومازالت الناس تخدم فيه. اوكي يعني ما تقوليش صاي راح الحال الناس خدمت قبل من رمضان. صح الناس خدمت قبل من رمضان مي نقدروا نخدموا حنا تاني دركا. اوكي راح نحط لكم بزاف حوايج مشاريع تمشي في رمضان هدايا. اوكي. اذا نشوفوا هنا تاني بالنسبه لهذه هذه سيباراسيون رايحه نديرها فقط النواشة هذه كما شفتوا لهنايا. نلصقها هكا عادي نديروها على قد طول الكتاب يعني باش ما تبقاش تدلى بزاف. ومن بعد هذايا نجيو حنايا شو كيف ما نديروه يعني نلصقوه بالبيستولي حاجه سهله. حطوا شويه برك ما تكتروش البنات باش ما يبقاش يخرج على هذيك الدبله ويجي المنظر تاعها بشع. شويه برك ووزعيها على الطول هذاك. من بعد حطيها فوق منها برك كما راكم تشوفوا. اي فوالا شوف كيفاه يجي جيب بيان فين يجي تهبل. ولا تقدري ما ديريش خلاص هذه خلاص هذه يعني الشرشوبه هذه ولا النواشه هذه تخليه هكاكا. مي الافضل انه نديروها يعني باش تجي دوغي في دوغي يجي مليح. شوفوا البنات جاي يهبل المصحف تاعنا. شوفوا كيفاه جات بيان فيني. هي فوالا شوفوا كيف ما انا المصحف تاعي فيه زوز البنات من سيباراسيون. هيا انا درت الواحده برك والاخرى خليتها. الاخرى ما على باليش انا تعودي تقراي ما على باليش تحتاجيها مي ليسونسيال هما مدايرين زوز. انا درت غير الواحده برك. نجيبو هادو الملصقات هادوما فيه من تحت لصقهم من الفوق تاني الساشي. نحيو حنايا من تحت صح اللصقه هذيك ولصقوهم. ما تقولوش البنات ما يطيروا والله ما يطيروا. انا سيت نحيت واحده في مصحف واحد اخر والله ما طارت بالسيف لا طارت لي تكسرت به طارت لي. داكور يعني ما يطيروش مش لازم ديري لهم اللصقه هذيك تاع البيسات ميل ولا حاجه مش لازم هكا تكفي وتوفي. وميم طون ما دير يعني ما تبدايش هيك تغنجقيها باللصقه ومن هنا تولي تخمجلك القطيفه. اوكي نزيدو نروحو. انا درت عليه كات كوتي نتوما تقدروا ديروا على دو كوتي بلا يجيو هكا مخالفين ولا ديروا على الجهه اللي المفتوحه هذيك كيما تحبوا. تاني جبت هديه تاع قران كريم هذه تل النص هذه نحيت لها اللي من اللورا الكارت اللي من اللورا تاعها وجبت حطيتها حتى هي ساهله خلاص. نضغطوا عليها شويه برك البنات هذا مكان. ومن بعد نروحوا نحيو اي كاينه واحد ساشي هكا من الفوق واحد ساشي من الفوق باش تبين الاضاءه بزاف قويه تاع هذيك الحاجه تاعك. شوفوا هنا البنات هنا بالنسبه لهذا قران كريم ما تولهتلهاش على الاول باللي ماهيش كامله منحين لها هذوك من الديشي تاعها. يبقى تقدري تجيبي نقابيه وتنحي بها عادي هكا يبانقل وتنحي بها عادي. ومن بعد نحكموا نقشروا كما نقول انايا هذوما الحوايج الدوخيه هذوما تحكمين ديا تقشريهم هكا باش تبان الاضاءه تاعهم مليحه تبان الدوغي تاعهم بيان. من هذا مكان نخليكم البنات مع الفيديو. راني حطيت لكم بزاف يعني حطيت لكم انواع تاع المصاحف تشوفوهم يعني الالوان كيف ما جاو وكل واحده تخير يعني المصحف اللي يعجبها ولا اللون اللي يعجبها ودير كيفه.
اوكي البنات، اذا البنات نخليكم في امان الله، وفي فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش حبيباتي بالدعاء تاعكم تاني، دعموا القناه تاعي لانه القناه جديده كما راكم تشوفوا فيها. ديروا لي جيم، ابوني، وحطوا لي تعليق شباب كيفكم وكيف روحكم الطيبه. الى اللقاء.